السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. النهارده ان شاء الله هنشتغل مع بعض شنطة بجد في منتهى الجمال، طريقتها سهلة وبسيطة. ان شاء الله كده يا رب تعجبكم. طبعا مستنية رأيكم في التعليقات في شنطتنا النهارده، وما تنسوش لو الفيديو عجبكم تضغطوا لي كده على اللايك، ولو لسه مش مشتركين في القناة يا ريت دلوقتي تنزلوا تعملوا اشتراك للقناة، وكمان تفعلوا الجرس لو حابين تستفيدوا من المحتوى. يلا كده بينا نشوف خاماتنا النهارده ايه وطريقة العمل. الخيط اللي انا هستخدمه هو خيط رودكس. الخيط ده يفضل استخدامه في الشنطه دي، وكمان ممكن خيط القطان. بس طبعا المكرميه المصري يعني هيكون سميك قوي، ف يعني بلاش المكرميه المصري. وهستخدم مع الخيط ده ابره مقاس 4.5، وهنحتاج لماركر، وهنحتاج كمان ابره تنظيف. يلا كده بينا نبدا ونقول بسم الله. هنبدا نعمل عقده بدايه. لو حد لسه مبتدئ معانا وحابب ان هو يتعلم الغرز الاساسيه، يدخل على قوائم التشغيل هيلاقي دروس الكروشيه للمبتدئين. انا كده بعد ما عملت عقده البدايه هبدا ان انا ارتفع 29 غرزه سلسله. 1 2 3 4. انا كده بعد ما اشتغلت 29 غرزة سلسلة انا هعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، وفي الغرزة رقم 15 هنحط ماركر، وبعد الماركر 14 غرزة. يبقى انا عندي قبل الماركر 14 غرزة وبعد الماركر 14 غرزة. تمام، دي هتكون غرزة التزايد معانا. شايفين كده حرف الفي؟ لو قلبت كده السلسلة شايفين الارتفاعات اللي ورا دي هي اللي هبدأ اشتغل فيها. بس بعد ما اشتغلت ال 14 غرزة اللي في الناحية التانية دول هرتفع كمان سلسلة كده. هبدأ ان انا الف الشغل واجي في ظهر السلسلة التانية، يعني دي الاولى التانية اهي. هلف كده واجي في ظهر السلسلة وابدأ اشتغل غرزة منزلقة. لو حد هيتلخبط في الغرزة دي او علشان ما ينساهاش، لو حد لسه مبتدئ ولا حاجة ممكن عادي نحط ماركر كده. هنشتغل 8 غرز منزلقة. 1 2 3 كده. انا اشتغلت 8 غرز منزلقة. هبدأ ان انا اشتغل بالشكل ده. خدوا بالكم، هلف الخيط على الابرة، هدخل في الغرزة اللي بعدها، هسحب الخيط واطلع، هلف الخيط واطلع من الثلاث حلقات. شايفين الضلع الثالث ده اهو؟ انا هبدأ ان انا ادخل فيه كده وادخل في الحلقة اللي بعدها اللي عليها الدور، واسحب الخيط واطلع معايا كده 3 لفات على الابرة. هلف الخيط واطلع من الثلاثة مرة واحدة. انا كده معايا 6 غرز هشتغلهم بنفس الطريقة دي. ان انا هدخل في الحلقة الثالثة للغرزة اللي احنا اشتغلناها، شايفين في 3 اضلاع اهو. انا هدخل في الضلع الاخير ده بالشكل ده. هبدأ ادخل في الغرزة اللي عليها الدور، هسحب الخيط واطلع معايا 3 لفات على الابرة. هلف الخيط واطلع من الثلاثة مرة واحدة. هنكرر. معايا 3 لفات، هلف الخيط واطلع من الثلاث حلقات مرة واحدة. بروح للضلع الثالث، شايفين في 3 اضلاع اهو. بروح لاول ضلع ده وبدخل فيه كده، وبدخل في الغرزة اللي عليها الدور بالشكل ده. انا كده اشتغلت 6 غرز. 1 2 3 4 5 6. ممكن لو حد هيتلخبط برضو نحط هنا ماركر علشان غرزة المنزلقة واول غرزة يعني ممكن حد لو مبتدئ ولا حاجة يتلخبط انهي اول غرزة، فيفضل ان احنا نحط ماركر. هنيجي هنا بقى للغرزة اللي فيها الماركر دي اللي هي غرزة التزايد.
هبدأ ان انا ادخل في الضلع الثالث ده وهبدأ اشتغل فيها تزايد. هشتغل 3 غرز تزايد. 1. تمام، انا هشيل كده الماركر. هدخل في الضلع الثالث وفي نفس المكان هدخل اشتغل. خدوا بالكم بقى ان الغرزة اللي في النص دي هي اللي هنحط فيها الماركر. هشتغل في نفس المكان كمان مرة. هدخل في الضلع الثالث ده اهو في نفس المكان، معايا 3 لفات على الابرة، هلف الخيط واطلع من ال3 مرة واحدة. يبقى انا كده اشتغلت غرز التزايد بتاعتي. هدخل في الحلقة الثالثة لاخر غرزة انا اشتغلتها اهي، هدخل في الضلع الثالث واروح في الغرزة اللي بعدها. طيب هنشتغل هنا كام غرزة؟ 6 غرز زي بالظبط ما اشتغلنا في الناحية التانية. اشتغلنا هنا 6 غرز و8 غرز منزلقة. يبقى انا هنا هبدأ اكرر. هدخل في الضلع الثالث واروح للغرزة اللي عليها الدور، معايا 3 لفات، هلف واطلع من ال3 مرة واحدة. هدخل في الضلع الثالث، هدخل في الغرزة اللي عليها الدور، معايا 3 لفات، هلف الخيط واطلع من ال3. انا هبدأ اعد كده. اشتغلنا دي كده الغرزة اللي بعد التزايد اللي في نفس التزايد. هبدأ اعد 1 2 3 4 5 6. يبقى انا كده اشتغلت ال6 غرز. هبدأ اشتغل غرز المنزلقة، 8 غرز منزلقة. 1 2 3 4 5 6 7 8. هنبدأ ندخل الإبرة كده في الحلقة الخلفية للغرزة ونسحب ونطلع من الحلقة كمان اللي على الإبرة. لو حد حابب يعلم الغرزة دي مفيش مشكلة خالص، نحط الماركر. هشتغل كده لآخر السطر منزلقة. هخلص وارجع لكم. انا كده بعد ما جيت لاخر السطر هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهلف الشغل. خدوا بالكم في السطر ده هنبدأ ان احنا نشتغل ازاي. شايفين حرف الفي اهو؟ انا هدخل في الحلقة الخلفية بتاعته. تمام، هاجي في اول غرزة في الحلقة الخلفية واشتغل منزلقة. 1 2 3. انا عايزه اوريكم بس، شايفين اول غرزه بتبقى جايه بميل خالص ازاي؟ يعني ما بتبقاش باينه، فلو حد هيتلخبط ممكن ان احنا نحط ماركر كده علشان الغرزه دي ما تتنساش. فاحنا كده اشتغلنا 1 2 3 4. انا بشتغل في الحلقه الخلفيه. 5 6 7 8. الماركر ده هشيله واحطه في اخر غرزة منزلقة انا اشتغلتها. يبقى كده اشتغلت 8 منزلقة. هبدأ اشتغل الغرزة اللي هي عظم الرنجة، ان انا بلف الخيط كده وبدخل في الحلقة الخلفية وابدأ اشتغل. عندي كده شايفين 3 اضلاع. انا هدخل في الضلع الاول ده او الضلع الاخير ده، هدخل كده وادخل في الحلقة الخلفية للغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واطلع، معايا 3 لفات، الف الخيط واطلع من ال3 مرة واحدة. هدخل في الضلع الثالث ده واروح للحلقة الخلفية في الغرزة اللي عليها الدور، الف الخيط واطلع، معايا 3 لفات، هلف الخيط واطلع من ال3 مرة واحدة. طبعا انا بشتغل كده لحد ما بوصل للغرزة اللي هي فيها التزايد. عايزة اقول لكم ان جروب الفيسبوك نسيج الحكاية مع دينا رأفت، اللي حابب ينضم للجروب كمان تقدروا تنزلوا عليه تطبيقاتكم. هسيب لكم لينك الجروب في صندوق الوصف.
وهسيبه لكم كمان في التعليق المثبت تحت الفيديو. انا كده جيت للغرزه اللي هي فيها التزايد، اللي انا المفروض هشتغل فيها تزايد، فهبدا ان انا اشيل الماركر ده، هدخل برضو في الضلع الثالث هنا وادخل في الغرزه دي في الحلقه الخلفيه، وابدا اشتغل 3 غرز تزايد. بس اهم حاجه ان انا الماركر احطه في تاني غرزه تزايد. هدخل كده في الضلع ده وادخل في نفس المكان واشتغل الغرزه بتاعتنا دي كده تاني غرزه. ما انساش بقى ان انا احط فيها الماركر، يعني انا بشتغل 3 غرز تزايد، الماركر احطه في الغرزه الثانيه منهم، عشان كل سطر انا بتزايد في الغرزه رقم 2 من ال3 غرز دول. هشتغل كمان مره علشان يبقى انا كده تزايدت 3 مرات بالشكل ده. الحلقه الخلفيه، كل شغلي في الحلقه الخلفيه. هنبدا نشتغل بنفس الطريقه ونكرر كده لحد ما بنوصل ل8 غرز منزلقه بالشكل ده. هبدأ دلوقتي ان انا اشتغل 8 غرز منزلقة ثابتين معايا في كل سطر. 1، ما ننساش ان احنا نحط الماركر، 2، 3، 4، 5، 6، 7، اخر غرزة 8. مجموع الغرز معايا في السطر ده 33 غرزة. كل اللي هنعمله دلوقتي ان احنا هنرتفع سلسلة ونبدأ ان احنا نشتغل في الحلقة الخلفية 8 غرز منزلقة زي ما احنا ماشيين كده بالظبط، ونيجي نشتغل هنا غرزة عظم الرنجة زي ما احنا اشتغلناها بالظبط، ونيجي في الغرزة اللي فيها الماركر دي بشيل الماركر واشتغل مكانها 3 تزايد. وما تنسوش ان الماركر بيتحط في تاني غرزة تزايد، ونبدأ نكمل الغرزة بتاعتنا لحد ما نيجي للماركر ده نبدأ نشتغل 8 غرز منزلقة. فانا هفضل مكمله كده ان انا اتزايد عدد من السطور، وبعدين ارجع لكم علشان نشوف مع بعض ارتفعت كام سطر ونكمل مع بعض. انا كده خلاص بعد ما ارتفعت عدد السطور، هقول لكم بالظبط انا ارتفعت كام سطر بدل ما نقعد نعد سطر سطر كده. لا، شايفين كده الغرز البارزه دي او السطور البارزه دي هنبدا ان احنا نعدها معانا كام واحده. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. تمام. طيب هقول لكم برضو على اجمالي الغرز. انا معايا هنا 8 منزلقه، 8 منزلقه اخر السطر، وما بينهم هنا 44 غرزه، والغرزه اللي في النص تبقى 45 غرزه. اجمالي الغرز من الماركر هنا للماركر هنا 45 غرزه. من النص هنا قبل الماركر ده 22 غرزه، وبعد الماركر هنا 22 غرزه لحد الماركر ده. تمام. طيب كل اللي هنعمله دلوقتي ان احنا هنعمل ايه بقى؟ احنا كده هنوقف تزايد خلاص. طبعا عمق الشنطه انا بحدده من سطور التزايد اللي انا بتزايدها هنا. تمام، يعني عمق الشنطه بحدده من عدد سطور التزايد اللي انا بعملها هنا. يعني انا عايزاها تبقى اعمق من كده، هطول سطور التزايد دي. تمام، كل ما اطول سطور التزايد كل ما الشنطه العمق بتاعها يبقى نازل لتحت. تمام، فاحنا كده هنوقف التزايد. شايفه ان الحجم ده حلو جدا. هنبدا ان احنا نرتفع سلسله، هنلف الشغل، هنبدا نشتغل فوق كل غرزه غرزه منزلقه. طيب علشان ما اطولش عليكم هقول لكم احنا هنشتغل ازاي. السطور الجايه هي سطور ثبات ما فيهاش اي حاجه جديده خالص. ان احنا هنشتغل 8 منزلقه، 22 غرزه ثابتين. هنا هشتغل غرزه واحده، يعني احنا كنا بنيجي في الماركر هنا بنشتغل 3 غرز، لا انا هاجي في مكان الماركر وهشتغل غرزه واحده بس.
وبعد الماركر 22 غرزة، واخر السطر 8 منزلقة. انا هرتفع كده عدد سطور ثبات، يعني ما فيهاش اي تزايدات خالص، وهرتفع كده عدد من السطور، وبعدين ارجع لكم اقول لكم برضو انا ارتفعت قد ايه ونكمل مع بعض. انا كده خلاص بعد ما ارتفعت عدد سطور ثبات، اتفقنا ان احنا بنعد السطور البارزة: 1 2 3 4 5 6 7 8. اتفقنا هنا 8 سطور فيهم تزايد. ومن بداية الماركر هنا اللي هو السطر البارز ده، انا حطيت الماركر هنا بحيث ان انا اكون عارفة ان ده بداية ادوار الثبات معايا، وابتديت ان انا اطلع 8 سطور بارزة. 10 سطور بارزة: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام، يبقى انا معايا 10 سطور ثبات بارزين. تمام، البروز ده بيكون سطرين، فبدل ما نقعد نعد سطر سطر كده، لا احنا بنعد 1 2 3 كده زي ما احنا ماشيين بالعد كده الخطوط البارزه دي. طيب دلوقتي احنا اتفقنا ان احنا كان معانا عدد الشنطه هنا 45 غرزه، مقسمينهم 22 غرزه الناحيه دي و22 غرزه الناحيه دي، وبينهم الماركر هنا. تمام، دي ملهاش دعوه بال 22 غرزه، دي هنا قبل الماركر 22 وقبل الماركر هنا 22 و8 في الاول و8 في الاول ايه منزلقه. طيب احنا دلوقتي هنبدا ان احنا نحط الماركر تاني بعد 22 غرزه، في الغرزه 23 هنحط الماركر. تمام، وهنا هيبقى معايا 22، وهنبدا ان احنا نشتغل تناقص. فانا هبدا ان انا اشتغل السطر ده كده، يعني هرتفع سلسله هنا وهلف الشغل، وهبدا ان انا اشتغل عادي خالص 8 غرز منزلقه، وهشتغل نفس الغرزه لحد ما بوصل، شايفين، لحد ما بوصل للغرزه اللي قبل الماركر هنا، الغرزه اللي فيها الماركر اهي، لحد ما اوصل للغرزه اللي قبل الماركر والغرزه اللي بعدها هنشتغل فيهم تناقص مع بعض. فهخلص كده لحد ما اوصل هنا وبعدين ارجع لكم. انا كده جيت للغرزه اللي قبل الماركر والغرزه اللي فيها الماركر والغرزه اللي بعدها، هنخليهم كلهم غرزه واحده. فهنشوف كده هنشتغلهم مع بعض ازاي. انا هدخل في الضلع ده عادي جدا، وهدخل في الحلقه الخلفيه للغرزه دي، وهطلع وادخل في الغرزه اللي بعدها اسحب الخيط واطلع، وادخل في الغرزه اللي بعدها واسحب الخيط واطلع، وابدا ان انا اخد لفه كده على الابره واطلع من كل الحلقات مره واحده. يبقى انا كده خليتها غرزه واحده. ما انساش ان انا احط الماركر، علشان في كل سطر هنشتغله من دلوقتي هنبدا ان احنا نشتغله تناقص علشان نكون الشكل اللي هو في بدايه الشنطه ده. تمام. طيب انا هعمل ايه دلوقتي؟ هدخل في الضلع ده الاخير في التناقص اللي انا اشتغلته، واروح للغرزه اللي عليها الدور، هشتغل واكمل السطر بتاعي عادي خالص بالشكل ده. فانا هخلص كده لحد اخر السطر، هخلص كده لحد اخر السطر، وبعدين ارتفع سلسله واكمل برضو ان انا امشي تاني بالغرز لحد ما اوصل لمكان التناقص، وبعدين ارجع لكم علشان نتناقص مع بعض. انا كده جيت لمكان التناقص، عندي واحد والغرزه اللي فيها الماركر الثالثه اللي بعد الماركر. هبدا ان انا اشيل الماركر كده، هدخل في الضلع الثالث للغرزه دي عادي خالص زي ما احنا بنشتغل، وبعدين ادخل في الغرزه دي الف الخيط واطلع، الغرزه اللي بعدها، الغرزه اللي بعدها، بعدين اخد لفه بالخيط على الابره واطلع من كل الحلقات مره واحده. وما انساش احط الماركر، دي خطوه مهمه جدا عشان محدش يجي في السطر اللي بعده يتلخبط فين مكان التناقص. هدخل في الضلع ده عادي خالص واكمل الغرزه بتاعتي واكمل السطر بتاعي. تمام، هخلص كده لحد اخر السطر، وبعدين ارجع كده لحد مكان التناقص او ارجع لكم علشان نتناقص مع بعض. انا كده جيت لمكان التناقص في السطر الجديد. هبدا ان انا برضو اخد الغرزه اللي قبل الماركر والغرزه اللي بعد الماركر. فانا هدخل في الضلع ده كده والغرزه دي، واسحب الخيط واطلع، والغرزه اللي فيها الماركر، والغرزه كمان اللي بعدها هسحب، هاخد لفه كده بالخيط على الابره واطلع من كل الحلقات مره واحده. وما انساش ان انا احط الماركر.
طيب علشان ما اطولش عليكم، احنا هنفضل نتناقص كده، يعني انا هكمل كده واتناقص كام سطر، وبعدين ارجع لكم علشان اقول لكم انا تناقصت كام سطر، واخر الغرز معايا وصلت لكام. فهخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما خلصت سطور التناقص. عايزه اقول لكم ان من الماركر ده كده دي بدايه الشغل بتاعنا. هنا اشتغلنا 8 سطور، واشتغلنا هنا 10 سطور ثبات. من بدايه الماركر ده اخر سطر كان في سطور الثبات. وبدأت أشتغل برضو زي ما بدأنا هنا 8 سطور تزايد، اشتغلت زيهم بالظبط 8 بس تناقص. تمام، يعني أنا فضلت أتناقص لحد ما بقى معايا فوق هنا 29 غرزة، زي بالظبط بداية الناحية التانية 29 غرزة. طيب أنا هنا تناقصت كام سطر؟ 8 من السطور البارزة، 1 2 3 4 5 6 7 8. تمام. طيب دلوقتي هنبدأ إن احنا نشتغل إيد الشنطة. فهنبدأ إن احنا نرتفع بعدد من السلاسل. طبعا إيد الشنطة ده اختياري، طول اختياري، فأنا هرتفع كده بعدد من السلاسل، وبعدين أرجع لكم أقول لكم أنا ارتفعت كام سلسلة وكمان طول السلسلة قد إيه. أنا كده اشتغلت 70 سلسلة. أنا بالنسبة لي الطول ده مناسب لإيد الشنطة. كمان أنا هديكوا طول إيد الشنطة بس بعد ما احنا نشتغل عليها، لأن المنزلقة هتأثر برضو الإيد معانا شوية. فهنبدأ دلوقتي إن احنا شايفين كده أول غرزة هنا. أنا كده اشتغلت من بداية هنا، وهبدأ إن أنا أجي في أول غرزة هنا، هدخل كده تحت الحلقتين، هسحب الخيط. ثانية واحدة بس الأول، أهم حاجة هننساها إن احنا نخلي السلسلة في اتجاه واحد عشان الشغل بتاعنا يبقى مظبوط. بالشكل ده أنا ظبطتها أهو. هبدأ إن أنا أروح على أول غرزة هنا وأسحب الخيط وأطلع كمان من الحلقة اللي على الإبرة. طيب هنشتغل إزاي دلوقتي؟ إن كل غرزة أهم حاجة بس ما نضيقش إيدينا وإحنا بنشتغل، يعني شايفين الغرز تكون واسعة. الحلقة دي ما سيبهاش ضيقة كده، ارتفع بيها شوية علشان الشنطة ما تلمش قوي مني من فوق. تمام. طيب انا هبدأ دلوقتي ان انا امشي فوق كل غرزة غرزة منزلقة لحد ما اوصل للمكان التاني اللي هو في الناحية التانية من الشنطة، وبعدين ارجع له. طيب انا كده جيت لاخر غرزة هنا، شايفين اخر غرزة هنا اهي. هبدأ ان انا ادخل واشتغل منزلقة، وبعدين ابدأ ارتفع برضو 60 70 غرزة سلسلة. ابدأ دلوقتي ان انا ارتفع 70 غرزة سلسلة وبعدين ارجع له. انا كده بعد ما اشتغلت 70 غرزة سلسلة، وبرده ما ننساش ان احنا نبقى عادلين وش السلسلة بحيث انها ما تبقاش مبرومة مننا. وهنيجي في اول غرزة هنا ندخل كده تحت الحلقتين. طبعا الغرزة دي بتكون ضيقة شوية لانها غرزة منزلقة بالشكل ده. واطلع من الحلقة كمان اللي على الابرة. تمام. هبدأ ان انا امشي فوق كل غرزة غرزة منزلقة بالشكل ده. انا دلوقتي هشتغل داير ما يدور الجناب هنا والايد. هبدأ ان انا شايفين الارتفاعات اللي ورا دي، هبدأ ان انا اشتغل عليها برضو غرزة منزلقة. في الجناب هنا برضو هشتغل غرز منزلقة لحد ما اوصل للايد، وبرضو في الحلقة الخلفية اللي هي الارتفاعات اللي ورا دي في الحلقة اللي بتكون في ظهر السلسلة، هبدأ برضو اشتغل عليها غرز منزلقة ويعني هفضل الف كده 4 مرات بغرز المنزلقة، وبعدين ارجع لكم. انا هنا كده بعد ما اشتغلت 4 سطور من غرزة المنزلقة، داير ما يدور الشنطة كلها على الايدين وعلى الجنبين. فهنا بقى خلاص انا قطعت الخيط، وهبدأ ان انا
اشده من هنا كده. دي اول غرزة منزلقة احنا ابتدينا نشتغلها في الايد بتاعة الشنطة، فبنبدأ ان احنا نقفل فيها. يعني اي حد ممكن يعلمها بماركر عادي علشان ما يتلخبطش فين بداية غرزة المنزلقة. فانا هروح كده للغرزة دي، يعني الخيط طالع من هنا اهو، هروح للغرزة اللي بعده دي، هدخل كده تحت الحلقتين قفلة السطر العادية بتاعتنا خالص، وبعدين هرجع ادخل من نفس المكان اللي كان طالع منه الخيط علشان ابدأ اكون نفس الغرزة بتاعت السلسلة بالشكل ده. شايفين السطر كله ماشي زي بعضه. وهنبدأ دلوقتي ان احنا ننظف الخيط تحت الغرز. شنطة بجد جميلة جدا، فكرتها سهلة وبسيطة. طيب عايزين دلوقتي ان احنا ناخد مقاس ايد الشنطة. مقاس ايد الشنطة 47 سنتي. تمام. عايزة اديكم كمان العمق بتاع الشنطة من هنا لهنا 19 سنتي. العرض بتاعها من فوق من هنا كده 32 سنتي. تمام. وبرضو هديها لكم من تحت هنا كده 28 ونص. تمام. الشنطة شايفين بجد واسعة من جوه وجميلة جدا، تاخد حاجات كتير. اتمنى كده يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تضغطوا لي كده على اللايك، تشجعوني كده بكومنت. ولو لسه مش مشتركين في القناه يسعدني طبعا انضمامكم للقناه، واهم حاجه ما تنسوش تفعلوا الجرس. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.